Mes bébés d'amour. Ça va, ما متنا. Allez, good. وين راكي دايتني ماما؟ وين راكي دايتني؟ We are going to take a coffee. Alright, we're gonna take coffee. I don't know if it's open or no. Yeah, your English is very well, mom. Oh. Yeah, we are from England, so I okay? can speak Spanish. Spanish? Yes. وين ليفيوسا. اما شكون كيف داكين الماكلة؟ أرجو. ولاش الماكلة ذاكي؟ ماشي لوان الماكلة. بليز لوان الماكلة؟ نو نو. بيبي بدامو. Ça va, ما متنا. Allez, good. Elle se bat pour toi. La mer وين راكي دايتني ماما؟ وين راكي We دايتني؟ are going to take a coffee. Alright, we're gonna take coffee. I don't know if it's open or no. Yeah, your English is very well, mom. Oh. Yeah, we are from England, so I okay? can speak Spanish. Spanish? Yes. وين ليفيوسا. اما شكون كيف داكين الماكلة؟ أرجو. ولاش الماكلة ذاكي؟ ماشي لوان الماكلة. بليك تاعها. Elle s'énerve vite. Je m'énerve vite. كيفاش ندير زعما كيفاش m'énerve vite؟ Sinon, tu t'énerves sans penser, comme tout ton comportement. Tu es spontané, comme ça, même dans tes nerfs, même dans ton comportement. تزعف, elle s'emporte vite. قالت لك وشنو هو شعورك الوالدة كي بنتك نجحت وبدلت لك حياتك؟ واش كيفاش تحسي؟ واش ما نقدرش نكسبليكي لها، هذا احساسي اللي قد تجربيه وان شاء الله تجربيه. Je te souhaite. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله كل ام تجرب هذا الشيء. انا قلت لك كي يكون وليدك يجيب لك 10 في الدرس تاعو في الاختبار ولا في الفرض تاعو تجيبي 10، شوفي الاحساس تاع يماك كيفاش حست. Alors là كي ينجح وتشوفي الناس كاع يحبوه je te laisse malgré الصعوبات كاع اللي جوزناها. Malgré الصعوبات bien sûr، ما حتى تجوز الصعوبات باش تعرفي واش شتي. صرا. Donc beaucoup de choses, hein. Il y a beaucoup de choses qui me font rappeler de toi. Par exemple. Par exemple, je sais pas, أنا نشوف كي نشوف un enfant, une fille برا، كي نشوف des parents avec des filles هكا 3 ans, 4 ans، نشوفها تنقز toute belle, rose, ça me fait rappeler. Ça me fait تشوفي طفله صغيرة بال rose. rappeler. بال rose, ça me fait rappeler انتيا direct. قالت لك نشوف طفله صغيرة برا بال rose نشوف تصوتي وحدة تعرف وتنقز. تشطح، في la fête، ça me fait rappeler direct toi. كي نشوف سباغيتي. كي تشوف سباغيتي هباكم يا bébé ملي كنت صغيرة وانا هكذا شغل c'est en moi. شحال à chaque fois ماما يسيو يبدلوني تعزاني ولا ما نقدرش ماما انا هكذا دايرة. C'est tout le monde qui a essayé de te changer sauf moi C'est vrai. qui te boostait. Tout le monde a essayé de me changer. Rien, maman تقول لي non, reste comme tu es. Plus important c'est que tu sois heureuse. Même papa, maman. Oui. في الاختبارات تاعنا واش دير؟ 6 تاع الصباح نوضو واش دير الغنية؟ قاسي قاسي حبك ماما هبلتينا بقاسي قاسي حبك قاسي. غنينا شوية. قاسي قاسي شنو ضرا؟ انا معليش نغني انت لا واش ما فهمتش. هاد شنو هاد انا ام la chanteuse. انت ام la chanteuse. انا ما باليش واش نكون انا ماما، ما على بالي ما على باليش انا وشنو je sais pas. نوميديا. شو نوميديا ما نقدرش ما نعرفش نكون حاجة اخرى ماما. Imagine ما زعما ماشي نوميديا واش نقدر ندير؟ كنتي ديري الشيخه تاع espagnol. يا نحب les enfants، نحب les élèves، نحب الناس. J'aurais été un super professeur. Mais ومن بعد نديرو في انستغرام، نديرو les trucs، ندير لهم les chorales، ندير لهم كاراوكي في القسم. ماشي la chanson ولا l'artiste. نولي معروفة ماما. ال destin c'est ال destin. تولي شيخه تاع espagnol. شيخه تاع espagnol بالطبع. قالت لي تاتا est-ce que راكي راضية على نوميديا؟ دنيا واخره. نعم صح، دنيا واخره. Tu fais rien de mal. تزهاي. Tu fais ce que tu aimes. ما كي مغضبه لا ربي لا العبد، حنا on le sait que les autres on s'en fout. Les autres, on s'en fout, maman. قال لك Parce que, yeah. ارضاء الغير. ما لوز اسمي تشاك، ما الوايت جاك. ما الوايت جاك. Where I اسمي وار. You can put your name. اه Room my number. name, okay. انا j'ai toujours été convaincue, ainsi que mes parents, mes bébés, que je ne fais rien de mal, que je fais ce que j'aime. J'aime chanter, j'aime être devant les caméras, j'aime avoir un public comme vous qui m'aime. نحبكم، نحب هكذا، لا غالب، je sais, bébé, imagine انا ماشي نمي ديال الزول، واش نقدر نكون حاجة اخرى؟ عطوني خدمة واحدة اخرى نقدر نديرها؟ ما كاش، ما نعرفش نكون حاجة اخرى من غير نكون انا، ما نعرفش هكا، لا غالب. ربي يغفر لنا ويسمح لنا، Dieu ربي يعرفنا mes bébés. هيا بينا نروحو نديرو سبا انا وماما en amoureuse. Amoureuse. ماما كي تباني كيما هاد اللبسه تاعك، كيما تاع هذيك المراة تاع Tom et Jerry اللي ما تبانش، يبانوا غير رجليها. السمينه. هذيك سمينه. هي المعلمة تاع توم. ايه، لا ما تاع توم. جيت راح نقول لماما، قالوا لك est-ce que على بالك بلي كاين ناس يحبوها ويتمنوا لها السعادة ونحبوها exactement كيما انتيا؟ كيما انا، je pense pas. ايه صح، ايه. Mais oui, ça arrive، كاين ناس ملاح، كاين اللي قلبهم بيض، كاين اللي يعرفوا الدنيا، كاين اللي فايقين، كاين واعيين، اللي واعيين، يحسوا، إيه. اللي يعرفوا للدنيا، هذوك يحبوك، les autres الله غالب، ربي يهديهم. واش عارف كيفاش ما حنبدلو غدوه، on va changer tomorrow, bébé، كاين surprise غدوه. غدوه نروحو انا ماما نديرو surprise، نوري لكم شويه. انا رايحين نديرو سبا. الناس تذكروا. ما شفتش هذاك القا وراكي ماما. هاو spa, massage and spa. رضاية الوالدين هي الصح يا mes bébés d'amour. استغفر الله خويا. We are learning. Yeah, we are learning English. We don't.